نهار سحرت ليا صاحبتي الحدث اللي وقع ليا وقلب حياتي 180 درجه، وما نتمنى لحتى شي مسلم يطرى لي نفس البلان. تعذبت بزاف وعذبت معايا والديا والناس اللي كيبغيوني، ولكن تعلمت منه بزاف. هاد القصه هادي طرات لواحد من المتتبعين، وغادي نحاول نعاودها لكم بحال طرات ليا انا باش نقدر نوصل لكم الفكره. نبداو. كازا 2015. كنت كنقرا ديك الساعه في الباك، وبحكم انني بعيد على المدينه اللي كنعيش فيها قرر الاب ديالي باش نسكن في الداخليه حتى ناخذ الباك، بحكم ان الاب ديالي ما عندوش الامكانيات الماديه باش يكري ليا بوحدي، زائد انني ما دوزتش قليل في الداخليه حيت من صغري وانا فيها. منين نجحت في السادس في 2011 يعني 6 سنين، وهاد 6 سنين كامله كانت عندي واحد الصديقه اللي سميتها حنان، واللي كنت انا وياها كنتقاسموا الحلوه والمره، الزوين والخير، وكنا واحد الكوب اللي بزاف اصدقاء ديال بصح. كنتلاقاو بزاف وسط الليسي خارج الليسي، فين من بالك غادي ولا بد تشوفها غادا معايا، حتى كبرات العلاقه ديالنا والصداقه تحولت للحب، وولينا كنبغيو بعضياتنا. وليت ديما كنمشي عند حنان لدارهم باش نبريباري ونتعاونوا في القرايه، بحكم كان داك العام بجوجنا عندنا الباك. امها زهره ديما كترحب بيا. حنان كانت عايشه غير هي وامها وجوج خواتاتها، والاب ديالها توفى باش كانت صغيره. المهم كبرات مساحه التعارف بيني وبين عائله حنان، ولاو كيشوفوني واحد منهم، ووليت في اي ويكاند باش نمشي نشوف دارنا كنمشي لدار حنان، ووليت كنبات عندهم. كنبقى انا وحنان غير داويين كنضحكوا، ووصلت بينا الدرجه حتى ولينا كنديروا شي حوايج اللي خليك تتخيلهم. وداز العام ديال الباك كامل بحال هكذا. نجحنا في الباك بجوج، وباش الواحد كينجح في الباك كيتحلوا عينيه على بزاف ديال الحوايج، ومنهم كتبدا تقلب على مستقبل واين طريق غادي تتبع. وهنا فارقتنا الظروف انا وحنان، حيت انا مشيت ودفعت المباراة الدرك الملكي ونجحت وبديت في السطاج، وحنان مشات لافاك. وبسبب البعد اللي بيناتنا ولينا كندويو غير في الواتساب. باش كنت في الجندرم تحلوا عينيا على بزاف ديال الحوايج بسبب الضغوط النفسيه، تبنيت بالحشيش ووليت عاطيها غير للطاسه والفساد، وما بقيتش كنسول في حنان، وهادشي اللي خلاها تلومني بزاف وكتقول لي غير خدمتي ما بقيتيش كديها فيا، ماشي حشومه عليك. وهادشي اللي خلاني نواعدها وقلت لها غير نشد الكونجي والله حتى نجي لعندك نشوفك ونشوف خالتي زهره اللي كانت ديما كتهلا فيا ايام الداخليه بالقص، حيت البليبار عارف ان الداخليه فيها غير العدس واللوبيا والنهار المخير السردين. فعلا داكشي اللي كان. وصل الكونجي ومشيت عند حنان، طلعنا لدارهم رحبوا بيا بزاف بزاف، وحتى انا فرحت. عنقتني حنان وتفكرت ايام الباك وداكشي اللي دوزنا مع بعضياتنا وبدينا داويين. وهنا قالت لي خالتي زهره دابا راك كبرتي تبارك الله، خاصك تجمع راسك وتتزوج. بدينا كنضحكوا كاملين، ولكن بقاو شادين ليا في هذا الموضوع ديال الزواج. سالا الويكاند رجعت في حالي للخدمه، وحنان ولات ديما كتسول فيا وكتهتم بيا بدرجه كبيره وكثر من القياس، وكتهضر معايا غير على القضيه ديال الزواج، وقالت لي بانها كتبغيني. وانا ما نكذبش عليكم بديت كنمل من هذا الشيء اللي كتقول لي فيه، حتى لواحد النهار صارحتها باللي ما غاديش نتزوج بها، وهذا الشيء اللي خلانا نتخاصموا وما بقيناش ندويو مع بعضياتنا لمده 8 شهور. حتى لواحد النهار اللي كتصيفط لي فيه ميساج كتطلب مني السماحه، وقالت لي حتى انا ما بقيتش كنفكر في الزواج، ولاو عندي اهداف اخرى اللي باغا نوصل لهم. وهنا رجعنا كندويو مع بعضياتنا ودرنا انه غادي غير نشد الكونجي نجي عندها باش نشوفها ونتلاقاو. ولكن هاد المره ما تلاقيناش في دارهم، بل قالت لي غادي نمشيو لدار جداها اللي سميتها محجوبه. دخلنا الدار درنا كسكروت، تعرفت على جداها، عاودت لها على راسي وفين خدام وكيفاش كنعيش حياتي، وان حنان راها صديقه ديالي من ايامات الليسي، وبقينا داويين. ولكن وسط الهضره محجوبه غادا تسولني على سميت الوالده، وانا جاوبتها عادي وصافي. من بعد غادي يصوني على التليفون وغادي تقول لي راه عندي شي غرض، الدار داركم، انا غير شويه وغادا نرجع، وصافي مشات. في الوقت اللي خرجت فيه محجوبه من الدار بقينا باكين شويه، من بعد نضنا درنا شي حوايج ما خاصناش نديروهم. سالينا خرجت شديت الطريق للدار، ولكن انا غادي في الطريق غادي نتفكر انني نسيت الديباردور ديالي في دار محجوبه، وبديت كنتفكر شي حوايج اللي ما ديتهاش فيهم باش كنت انا في ديك الدار، بحال ريحه البخور اللي كانت مجهده في ديك الدار، زائد ان التليفون ديال محجوبه ما كانش كيسكت، كيبقى يصوني بزاف. وثالث حاجه واللي هي اغرب حاجه اللي هي ان محجوبه خلاتنا في الدار انا وحنان بوحدنا بلا ما تعطي الامر حتى شي اهتمام. داز يومين ودرت نتلاقاو مره اخرى في دار جداتها، مشيت طلعت عندها، دخلت للدار رحبت بيا محجوبه. عاوتاني مشات للكوزينه، جابت صينيه ديال اتاي، الزيت، التمر، الزميطه، عمرات الطابله بعدا ديال بصح، وبدات كتحلف عليا بالله حتى ناكل، بزات عليا. وحتى انا ماشي من العاكزين، طحت في داك الشيعمه. سالينا خرجت انا وحنان تسالينا شويه، من بعد مشيت لدارنا، دازو شي يامات سالا الكونجي،
خاصني نرجع للخدمه. وفي واحد الليله كان السيرفيس ديك السيمانه عندي بالليل، كنا دايرين واحد الباراج، ولكن ما حسيتش براسي هو هذا. اكتفيت قالوا عليا راسي كيضرني، رجليا مابقاوش قادرين يهزوني. بعدا تزيرت ديال بصح وما قدرتش نقول شي حاجه قدام صحابي، ولكن فشلت. طحت على ركابيه، فتجمعوا عليا صحابي كيقولوا لي مالك وانا ما قادش ندوي. عيطوا على لاجودان، دازت شي 20 دقيقه ويجي لامبيلونس داتني للمستشفى العسكري. شافني الطبيب مباشره قال لي راك كليتي شي ميكروب ولدي، وهو يسولني واش كتكمي، قلت لي وكنستعمل حتى المخدرات. وهنا قال لي بانني خاصني نقطع كل شيء. فعلا داكشي اللي درت، وبديت كنستعمل الدواء اللي عطاني في المستشفى العسكري، ولكن الدواء ما كيقضي في حتى شي حاجه. والحاله اللي وليت فيها يرثى لها. وليت كنسمع الهضره وسط راسي، كنحلم في الليل غير بالعقارب والحناش والوسخ والقبوره، بعدا شي احلام اللي خلاتني مرعوب ديال بصح. الخدمه عطاوني شهر ديال الراحه، جيت للدار وعاودت ليهم كلشي هادشي اللي طاري ليا، وتصدموا بزاف. الوالده بدات كتبكي على الحاله ديالي اللي شافتها متدهوره، الشعر بدا كيطيح ليا، تعافيت بزاف وحتى ما نشوف نقص ليا، وبعض المرات ما كنبقى نقشع والو. والهضره وليت غير كنخربق وكنكون داوي معاك في موضوع حتى كنبدا داوي في واحد اخر، والوالد ديالي كيبقى غير ساكت، وباش كيدوي كيقول لك واش البلياج دارت لك. وهاد الهضره كانت كتزيد تمرضني، وما بقيتش كنحمل نبرك معاهم، وليت كنبغي نبرك غير بوحدي، وما عجبني حال وساد عليا في واحد البيت. والا مشى حتى دوا معايا شي واحد كنبدا نغوت عليه، ووليت كنلقى راحتي في الطواليط اللي كنبقى بارك فيها لساعات، ولا في البلايص الموسخه بحال الكوري ديال البهايم اللي كنفيق في الليل وكنمشي نعس فيه. وبعض المرات في الصباح كيطرى لي بحال من امي مغناطيسيا، كنخرج في الصباح كنبقى غير ضايع حتى كيوصل الليل، وكنعس في شي عتبه ولا في شي بلاصه موسخه. وبقيت على هذا الحال لمده طويله، والغريب انني كنت كنحس بالفرحه باش كندير هذا الشيء، ووليت كنموت على شي حاجه سميتها الوسخ، وما كنحملش يشوف فيا شي واحد ولا يشفق عليا. وردة الفعل ديالي كتكون باش كطرى لي هذه الحاله هذه، يا كنبقى نسب فيه يا كنتبعو بالحجر. وليت كناكل اي حاجه لقيتها مليوحه في الزنقه ولا في الزبل، وفين ما كيبان لي شي واحد في الزنقه كيكمي كنطالبو باش يدور ليا. وبقيت على هذا الحال اسابيع، حتى لواحد النهار اللي كنشوف فيه الوالده جاي كتجري عندي هي والوالد، شداتني وبقات كتعنق فيا وكتبكي على ديك الحاله اللي شافتني فيها، كاع مكرفس ومعذب في حياتي. وكانوا لقاوني في واحد الفيلاج بعيد على دارنا بشي 250 كيلومتر، وكان واحد الراجل هو اللي قال لهم عليا بعد ما شافني تما، وكان كلشي كيسحابني تسطيت، ولكن انا عالم بيا غير الله. رجعوني للدار، خويا الكبير بدا كيعاون فيا وانا غير كنضحك، والحاجه الوحيده اللي كنفكر فيها هي انني باغي غير نخرج من الدار ونكمي ونبقى غير غادي. وليت عايش واحد الحياه ديال لا مبالاه، وما كتهمني لا فلوس ولا حوايج ولا والدين. حتى لواحد الصباح فقت بكري بديت كنتسلت باش نخرج، حس بيا خويا الكبير ناض باش يحبسني ما يخلينيش نخرج، ما حملتوش يحبسني انايا. مشيت كنجري للكوزينه، هزيت موس مع جاي وعندي نيه ديال باغي نقتلو، ولحسن الحظ ان الموس جالي غير في كتفو وبدا الدم كيخرج وما بغاش يحبس. فاقوا مالين الدار بقاو كيسايسوا معايا حتى دخلوني لواحد البيت وسدوا عليا وداو خويا خيطوا لي في السبيطار. بقيت بوحدي في البيت كنتغوط كنبول حاشاكم في البيت كامل، وكنهضر مع الحيط وغير كنضحك بلا حتى شي سبب. وهنا قرروا دارنا انهم خاصهم يدوني لسبيطار الحماق اللي دوزت فيه مده ديال 14 يوم، واللي دازت غير بلي باري والفانيت ديال النعاس، وغير كيسالي المفعول ديال دوك البراوات كنفيق وكنبدا نغوت، كيزيدوني شي بره اخرى كنتكالما وكنرجع الناس، حتى من الصحه ديالي وليت كنشوف فيها كتموت حدايا. ودازت المده ديالي في السبيطار كامله بحال هكذا، ورجعت للدار ولكن ما تبدل فيا والو. وليت كنفكر اغلبيه الوقت في حاجه وحده هي الانتحار، حتى لواحد النهار اللي غادي يقرر فيه الوالد باش يديني للامام ديال المسجد اللي حدانا باش يقرا عليا شويه القران. ولكن هنا كانت الصدمه، باش غادي يقول الامام الاب ديالي بانني مسحور بسحر الجنون. وهنا كانت الصدمه باش قال الامام ديال المسجد ان هذا النوع من السحر كيستعملوه من اجل الانتقام. وهنا بدا كيسولني الامام ديال الجامع على الاحساس ديالي، وعاودت ليه كل شيء الفيلم كامل، وقال لي فكر واش عندك شي عداوه مع شي واحد ولا شي نزاع. بديت كنفكر ولكن التفكير ديالي كان مشتت. بديت كندير عنده حصص ديال الرقيه الشرعيه ولكن بلا حتى شي جدوى، وبقيت على هذا الحال. ديما موالين الدار كيديوني من فقيه لفقيه، حتى لواحد النهار غادي تجي واحد جارتنا اللي قالت للوالده راه كنعرف واحد المشعوذه اللي كتسكن في المدينه فين قريت الاعدادي والثانوي، وقالت للوالده ديالي انها دقه بطله. هادشي اللي خلى الوالده والوالد يديوني عندها. مشينا عندها
ولكن هنا تصدمت والكلام ما قدرتش نخرجو وبقيت غير ساكت. كتسولني هذيك السحاره ما كنجاوبهاش، الوالده هي اللي كدوي معاها وهذيك جارتنا، وانا بقيت غير حاضر راسي وساكت. المهم صوبت لينا شي خزعبيلات ورجعنا لدارنا، طريق كامله وانا غير ساكت. الوالده كتقول لي مالك؟ ما قادش ندوي، اللسان اللي غادي يدوي ما كاينش، والسبب هو ان هذيك المشعوذه اللي مشينا عندها هي محجوبه جدة حنان. بقيت لمده طويله في البيت غير ساكت، وباش جاو عندي سولوني وقالوا لي مالك، هنا بديت كنعاود لهم وعاودت لهم كل شيء على حنان، كيفاش تعرفت على هذاك الشيء اللي دوزنا بجوج، وان هذيك السحاره فايت ماشي عندها لدارها جوج ديال المرات، وانني كليت من طعامها، وانني هي اللي درت في دارها، وانها رفيتها مسولاني على سميتك الوالده، وعاودت لهم كل شيء بعدا، وان ديك المشعوذه اللي مشينا عندها راه هي جدة حنان. وقلت لها حتى على حنان اللي كانت ديما كتطلب مني الزواج، ولكن انا كنت محايد من بالي هذه الفكره، وعطاها غير الحشيش والفساد والطاسه، وعند بالي الفلوس راه هما كل شيء في هاد الدنيا. ولكن كنت غالط، حيت اللي عنده عقله وصحته ووالديه راه عنده كل شيء. نرجعوا للموضوع، موالين الدار دخلهم الشك بان حنان هي السبب في هادشي اللي طاري ليا، وحتى انا دخلني الشك. مشى الوالد عند الامام عاود لي هذا البلان كامل على هاد المشعوذه اللي مشينا عندها وداكشي اللي فيه طاري ليا معاها، عاود لي بعدا كل شيء. وكانت الاجابه ديالو انها ما تكون غير هي 100% هي اللي دايره لينا هاد الشيء هذا السحر هذا من الاخر. وبعد ما تفاهموا والديا مع الامام قرروا انهم غادي يمشيو ويتفاوضوا مع ديك المشعوذه محجوبه، وداكشي اللي كان داوني معاهم لعندها، تناقشوا معاها، ولكن مسحت لهم السما بليقه وقالت لهم ان حنان مزوجه وراها ما عمرها ما عرفت هاد السيد هذا، نكراتني من الاخر. وهنا بداو كيطلبوا فيهم موالين الدار ووعدوها بان الموضوع غادي يبقى بيناتنا، وبدات الوالده كتبكي عليها وكتقول لها بغيت غير ولدي يرجع ليا، وعاونتنا حتى ديك السيده جارتنا، وفي الاخير قنعناها. وفعلا قالت بانها دارت لي تعويذات سحر الجنون، وبانني ضحكت على حنان وقررت تنتقم مني بهذه الطريقه. وسولها الامام على المكونات ديال التعويذه وكيفاش قامت بها، والطريقه ما نقدرش نقولها بكل بساطه حيت كل واحد ونيته كيفاش دايره، وحنا غادي نكونوا غير كنعاودوا في قصه وواحد راه باغي يستافد من جهه اخرى، اللهم بلا ما نقولوها. المهم ديك المكونات كامله شدوها وجمعوها وربطوها في واحد الطير وطلقوه، وفين ما كيبعد داك الطير كيزيد يهرب لي انا الفريخ، وكنزيد نتسطى. وقال الامام واش كاينه شي طريقه على كيفاش نفسخوا داك السحر، والاجابه ديالها كانت صادمه بالنسبه ليا، حيت الطريقه الوحيده لفسخ داك السحر هو موت داك الطائر، وغادي يرجع نتشافى من جديد. وتما الامام بدا كيبكي حيت تاثر بزاف، وبدا كيقول له واش ما عندكش ضمير، واش ما كتخافيش من الله؟ وهي ما قدرات تقول والو، سكتات قالت لينا سمحوا لينا وزادت في حالاتها. وكلنا امرنا الله ورجعنا في حالاتنا للدار، والامام ولا يوميا كيجي يرقيني حيت تاثر بزاف لواحد الدرجه اللي بزاف. وفي واحد النهار جاب معاه واحد صاحبه اللي عنده خبره كبيره فهادشي ديال الرقيه، اللي هو استاذ جامعي في الدراسات الاسلاميه، باش يرقيوني بجوج، وبقاو كيرقيو فيا حتى غيبت. وقالوا لي باش فقت انهم طردوا داك الجني اللي كان ساكنني بفضل الله سبحانه وتعالى، ونعست ديك الليله في سلام. غد اللي باش فقنا فطرنا وهما يسولوني على باش كنحس، والاحساس اللي كان عندي ديك الساعه هو انني كنت كنحس براسي ثقيل. ومن تما هزوني في طوموبيل وداوني ندير الحجامه، ومن بعد وليت بخير والحمد لله. رجعت كنصلي في الوقت، قيام الليل، اذكار الصباح والمساء. موالين الدار فرحوا، وعرفت ان الوالدين هما الوحيدين اللي غادي يوقفوا معاك الى طحتي. وباش تشافيت وخرجت صحابي بداو كيعاودوا لي على كي كنت والحاله المزريه اللي كنت فيها. ومن تما تعلمت واحد الحاجه اللي هي انني وليت كنحترم اي متشرد كنشوفه في الزنقه، حيت دزت من عالم التشرد، وكنحمد الله على نعمه العقل. ودابا راني كنقرا في لافاك شعبة علم الاجتماع من بعد ما تم طردي من الخدمه العسكريه. والخلاصه من هذا الشيء بنادم يبعد من طريق الحرام ويتهلا في والديه، حيت هما اللي يستاهلوا الحب كامل. تهلا.